كانت جيمر جاك وآسف على السحبة. طيب لأن احنا سافرنا لأمريكا، رجعنا في أمريكا. المهم أنا جرينسبورو. المهم خليكم على المقطع. وين خليكم استنوا تتكلم. المهم آسف لأنه أول أسبوع للمدرسة، فبتعرفوا الروشة. المهم فاليوم هوريكم كيف تصنعوا سلايم على طريقة نار حرج. ما لكم على الطريقة السهلة، أنا حاولت ظلتني أعمل. المهم فخليكم على المقطع. بيب بوب ورجعنا. وإيش بيب بوب ورجعنا لكم. تحتاج علبة، مش لازم علبة، المهم يعني عشان تحط فيها السلايم. يلا ايش معنى سلايم بالعربي؟ والله ما اعرف. المهم فأي اشي عشان تحط فيه تحتاج مي، بس بغطا كده يعني صغير. صغير. وبتحتاج معلقة، طبعا هتحرك فيها كده. والغطا فيه مي بس شوية حطوا، ما تكتروا. وبتحتاجوا من هذا الحشي اللي بتغسل فيه. لو كان عندك قدرة حط عليه مي عشان يصير سائل. وأخيرا صمغ، بس المهم يكون سائل. هذا أسهل طرق أسهل طرق أنا اخترعتها. المهم فأنا متخبي هنا عشان أخواني. هاي أخواني، بتخبى عليكم. المهم فخليكم على مقطع. بيب بوب. فرجعنا لكم. يلا بشمي. طبعا لازم نحط الصمغ أول. لازم نحط، بس انتوا بتحطوا قد ما بدكم. انا ما بدي كتر يعني سلايم، بتحطوا قد ما بدكم، عشان اذا كان بده اكبر ولا اصغر. طبعا انا مالي في الحاجات هذه، بس قلت اوريكم للي يعني كيف بحب سلايم، بحب الاشياء هذه. هوريكم الحين. شوف فهمني. اطلع مين ازرق واحمر؟ وين أخضر أزرق أحمر أصفر. والله حلو. بعدين نكب عليه المي. نكب عليه كده، نقطع يعني أنا بعدين نحط عليه هذه. بس يعني شوي يعني شوي بتحطه. مثلا هاي حطيت شوي. تجيب المعلقة بس من تحت. بعدين بتحرك. طبعا شكله مقرف هنا. شوفوا هذا الصمغ قاعدين نحركه. حطينا عليه طبعا هذه. حطينا عليه طلعت نظيف. هكسر الحين. طبعا الحين شكلها كتر صمغ. طبعا ما تخيل يعني النقطة كذا، لا لازم تكتر عشان يثبت الاشي. بتحط عليه صمغ عشان يسمك اكتر. بدنا حرك يا نار حراج. يا شكله مقرف.
من هذا المهم بدنا نكتر. صح يكمل والله كاميرتنا هذه تتكلم ما شاء الله، علمناها. شوف كيف صار، كيف قلت لكم خبير. حرك شوف كيف صار. ممكن كيف صار، شكله بصور بالمقلوب والله. حريج وبس كي صنع الإسلام. الحين هنمسكه بيب بوب. رجعنا لكم. طبعا آسف لاني قلت في نص المقطع كذا وما قلت لكم بيب بوب بيب بوب، ما قلت لكم بيب بوب. المهم فآسف كان في مشكلة بس بسيطة. المهم شفتوا هذا السائل باقي أو دا الباقي من هذا السائل الغسيل. لازم تشيله هيك كذا. لازم تشيل السلايم كذا. عادي بتقدر تمسكه بس استنى بس بدي هنا شوية. بعدين بنكبه هنا كذا يا مقرف. عند الإسلام هيا. طبعا كل هيكون عاملكوا زي السائل بيصير إشي في يدكم، بس كل ما تلعبوا فيه هذا بيخف. أو إذا بدكم بتقدروا تحطوه كيس كذا، مش كيس يعني شفتوا اللي بتحطوا فيه السندوتش أو بتسكروا عليه من فوق كذا. أو بعلبة كذا، لا بكيس هذاك اللي بتسكروا عليه، ولازم ما يكون فيه أي هواء موجود أو بأي مكان، تخلوه ينشف يعني دقيقتين 5 دقايق بتلاقوه ناشف. والله كان عطيح. وما تاكلوه، ما تخلي اخوانكم الصغار يلعبوا فيه، لان اذا اكلتوه موت كده. يا اخي والله ملمس حلو والله ملمس. بس لو كنتوا عندي كان اديتكم قد ما بدكم السلايم. طبعا في مفاجأة بحضر لها. ويقا شوف شوم كاميرا. طبعا عشان بلاش تخرب. تعالي الكاميرا، خذي بتخافي عين بيضة يلا أكلتها. ما كاريكو. المهم أصور مقطع بعدها. بس كان هذا المقطع. أتمنى تحط سبسكرايب لايك فيفورت. وكان معكم محمد كمر ومع السلامة. طبعا أنا أصور. استنى ما تلغي. حط لايك الحين، حط لايك بلاش أجيلك وكسر وبيب ورجعنا لكم. طبعا ترى السائل اللي استخدمته تبع الغسيل لازم تحطوه، عشان إذا غسلتوا فيه هتستلزق الملابس مع بعض بيض، يعني زي البيض. طبعا هذه الباقي بتاعتنا. وانا حطيت
وانا حطيت السلايم هنا. طبعا لسه هيكون بنزل الاشي الاخضر. In car money you take all the head when I gave it to you you such a big. طبعا هذا تبع جيراننا عندهم كلبين، واحد اسمه جايدن وواحد اسمه بادي او ماي جاد بادي. المهم ضيقوا السابس من بادي. المهم فأوريكم الهاند جانج تبعتي، هي عصابة وجوانية. هاي هنا على هذه الشجرة، أفضل شجرة عندي. طبعا أوريك، طبعا أودع مش عارف اليوم بحب أودع. المهم عندي مفاجأة لكم طبعا. وبس كان هذا المقطع، وأتمنى تحطوا سبسكرايب الحين. سبسكرايب بلاش أجيلكم وقتلكم كله ملك عليكم. بس هقطع عليكم الكهرباء، أجيلكم وأقطع عليكم الكهرباء. كل اللي ما يحط سبسكرايب ولايك جد هجيبك يعني هجيبك. وبس كان هذا المقطع، سبسكرايب لايك هجيبك. وفيفورت. مع السلامة. كان مع محمد قمر، مع السلامة.